السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. تصبحنا امهات ونحن الرجال نصغر حتى نصبح اطفالهم. إنما الحب احتواء، أن تجد من يحتويك في ضعفك وتعبك وذبولك، في غضبك وقلقك وتمردك، في يأسك وانكسارك وانهزامك، لتستقيم بعد ذلك من جديد. إنما الحب عطاء، يد تربت على كتفك بعد يوم شاق، قبلة على الجبين، وردة دون مناسبة تخلق أجمل مناسبة، تقدير ومساعدة، شكر وثناء، ليزول بذلك التعب وتشحن القوى من جديد. إنما الحب أمان، أن تشعر بقرب من تحب بأن لا شيء قد يؤذيك، لا شيء قد يمس مشاعرك بسوء، بأنك قادر على محاربة مخاوفك كافة، وبأنك قادر على بلوغ ما تريد دون تردد. إنما الحب شخص، ما إن ترى بريق عيني حتى يضيء النور قلبك، شخص تثق بروحك بين يدي، يخبرك أنك جميل حتى في شحوبك، وأنك قوي حتى في ضعفك، أنك قادر حتى في عجزك، وأنك الحبيب في كل المواقف. هو وعود توفى، وأفعال تتوج الكلمات، ومواقف تثبت المشاعر. هو الحضن الذي تدخله وأنت منكسر ضعيف، وتخرج منه وأنت بكامل صلابتك. هي كانت جميلة، لكن ليس كفتيات المجلات. كانت جميلة لأنها ترى الأمور بشكل مختلف. كانت جميلة بسبب عينيها اللتين تتألقان عندما تتحدث عن شيء تحبه. كانت جميلة بسبب قدرتها على جعل الآخرين يبتسمون حتى وهي حزينة. لم يكن جمالها ينبع من أي جمال خارجي مؤقت، كان جمالها ينبع من أعماق روحها. من أجمل المشاعر على الإطلاق أن تجد شخصا واحدا في هذا العالم تستطيع الحديث معه في أي شيء، أن تخبره بكل شيء دون أن تتجمل، دون أن تفكر، أن تحكي له كل أفكارك مهما كانت سخيفة ومؤلمة، أن تمتلك تلك الرفاهية في أن تنساب بين يديه بكل سلاسة وسهولة ولين ورفق، دون أن تراودك أطياف القلق من تغير نظرته عنك، ألا تكون محملا أمامه بعبء أن تكون جميلا، متخففا من كل الاعتبارات والحسابات والمفردات اللائقة، أن يمنحك القدرة لتحب نفسك أكثر بكل نواقصك. أحب الذين يتشاركون الطريق من البداية، الذين يسهرون على ضوء شمعة ويسكنون بيتا صغيرا ويحسبون بالورقة والقلم مصاريف الشهر ومدخرات العام، ويصلون الليل ليرزقوا بفرصة أفضل في الصباح، ويرزقون فعلا في الصباح فيشترون بدلا من الشمعة مصباحا، وينتقلون إلى بيت أوسع ويبدو حساب المصاريف والمدخرات أسهل، ويذوقون أطعما جديدة غير تلك التي اعتادوها كل نهار، ربما لا يحكونها
لكنني أراها في عيونهم، ألمحها في نظرات كل منهم إلى صاحبه، أجدها في اعتزازهم بأسرار الرحلة واحتفاظهم بأشواك الطريق وحكاياتهم المختصرة عن العرق والأرق والقلق، ثم حكاياتهم المطولة عن فضل الله بعد البلاء وعن الكفاية بعد الحاجة. أحب أن نبدأ معا، صغيرين يكبران، رفيقين لا يفترقان، ضئيلين يزيدان في الحجم والرسم والاسم يوما بعد يوم، يستند كل منا إلى الآخر، وكلانا شاهد على نمو صاحبه، وكلانا يعلم من أي طينة نبت بستاننا معا، ونحتفظ بسر المهنة، ونحتفظ بالخلطة السحرية، ونحتفظ بأنفسنا القديمة دون تغيير. نخلع عنها رداء اليوم كلما خلدنا إلى بيتنا الذي لا يتأثر بالغنى أو الفقر، البيت الذي مفتاحه عيناك. عندما أخبرتك باكية أنني لا أود الحديث الآن وأرغب بالنوم، كنت بحاجة لأن نسهر معا وأن نتحدث سويا حتى الصباح، لكنك لم تفهم. عندما قلت لك زميلتك في العمل تبدو رقيقة جدا، كنت بحاجة لأن تخبرني أنني أرق منها، لكنك لم تفهم. عندما قلت لك إنني أكرهك، لم أكن أحب في حياتي شيئا مثلك. وعندما قلت لك ابتعد، كنت في أشد الحاجة لقربك، لكنك كالعادة لم تفهم. عندما أخبرتك أن زميلي في الجامعة يرغب بزيارة والدي، كنت أطلب منك أن تعجل أنت بالزيارة. وعندما قلت لك إنني بحاجة لرجل، كنت أقصد أنك هذا الرجل. عندما قلت لك إن العالم كله خذلني، كنت أقصد أنك وحدك من خذلني، وأن العالم بأسره يتمنى رضائي، لكنني حمقى لم أكن أرغب سوى في إرضائك أنت. وعن الحب، فالحب لا يبلى، إذا حل فيك بقي، وإن ولى فلا والله لم يكن حبا من الأساس. وكل الذين أحببتهم صدقا ورحلوا، لم يزل عنك حبهم، بل اتخذ في ملكوت قلبك طيفا آخر من المشاعر، مودة، لطفا، امتنانا، دعاء بالخير، أو حتى راحة عند ذكراهم. ربما تبدلت مساكنهم في قلبك، لكنك لازلت تبالي بهم، أو أنك بت تبالي بآخرين غيرهم كانوا أهلا لحبك منذ البداية. لا شيء يفنى إن صدق مسعاه، والقلب السليم هو الذي يؤمن بخلود الجمال وأبدية المحبة. تسألني ما أجمل شعور في الدنيا، فأقول لك أن تشعر أنك لا تهون، أن تشعر أنك بمأمن ولو أخطأت، وأنك مفهوم ولو خانتك مفرداتك، وأنك لا تستبدل ولو كنت في مزاج سيء، وأنك لا تغادر ولو شعرت أنت برغبة في أن تغادر. يا صاحبي، لا شيء أجمل من أن تعرف أن خاطرك سيشترى على الدوام، وأن دمعتك ستمسح مهما كان الظرف، وأن يدك لن تترك
مهما بدا الوضع شائكا. وأعظم ما قدمته لي هو أنك تستمعين لي بإنصات، كأنني الصوت الحي الوحيد في الدنيا. ثم أشعر بكثرة حديثي وأنت به خجلا، وأخبرك بأنني تحدثت كثيرا وأريد أن أسمعك، وبألطف ما يمكن لأذني سماعه، وبأجمل نغمة بها من الحلاوة ما يذيب المرء، تقولين أحب أن أسمعك. أنت حينها لا تعلمين وقع هذه الجملة في روحي، ويا ليتك تعلمين وقوع روحي ذاتها. وقتها أشعر بأمر لا يمكنني وصفه، كأن يخبرني كل من أراه بأنني أجمل وجه يراه اليوم، كأن تربت على كتفي طفلة بيدها حلوى تود مشاركتها، وقد اختارتني عن الحاضرين جميعا. كأن يأتي الطير في حجري ويهدئ من طيرانه، كأنه لا يخاف. أحب أن أسمعك، وأنا أحب أن أكون معك.